إياس أبو غزالة، أهلا وسهلا فيك معنا اليوم بأهل البحر وبفوشيا. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا فيكم، وأنا مبسوط إنه زبطوا أخيرا إنه نعمل هذا اللقاء، ومبسوط بوجودي بأهل البحر وبمدينة اللاذقية، وأهلا وسهلا. وهيك إن شاء الله يكون لقاء ظريف ويحبوا المشاهدين. أستاذ إياس، اليوم رح يتم تكريم والدك الراحل بسام لطفي الله يرحمه. شو اللي ممكن يخطر ببالك بهيك لحظة؟ صراحة أول ما خطر لي إنه هذا آخر تكريم حيكون، يعني هيك كان إحساس وشعور كتير هيك غريب، وصراحة ما كتير حلو هيك لجواتي إنه هذا آخر تكريم حياخده بهذا المهرجان تحديدا، لأنه هو هذا المهرجان حقيقة أنا بعرف، أنا شخصيا بعرف كان يعني له كتير وبحبه كتير، وكل سنة كان يحرص إنه لو شو ما عنده ظرف شغل وهيك إنه يفرغ ويطلع على أهل البحر. فكان اليوم هيك طلعت أنا بدونه، كمان هي كانت صعبة بالنسبة لي حقيقة. دائما كنا ننسق أنا وياه، كان دائما يقول لي أنا زبطت أموري بهذا التاريخ، بدنا نطلع على أهل البحر، زبط أمورك ولا تحط شغل ولا ترتبط. أنا طبعا أنا كمان بحب أهل البحر، بس كنت أحرص بشكل مضاعف إنه زبط أموري بشكل إنه عن جد تزبط اطلع، لأنه بعرف قديش بيعني له هذا المهرجان. الله يرحمه ويخلي لك أحبابك. أستاذ، شو أكتر نصيحة كان ينصحك إياها ولساتها معلمة فيك؟ هلا بابا مو من النوع اللي صراحة من الأبهات اللي لا تعمل لا تساوي. بابا أب هيك حنون عاطفي، ما بيظهر عاطفته، هو بيظهرها بالفعل. عرفتي كيف؟ من هذا النوع. صراحة أنا من عيونه، من أسلوب كلامه الغير مباشر معي بفهم شو كان بده. بس الحقيقة اللي تعلمته منه كتير شغلات، تعلمت منه، وفي شغلات ما فيني اتعلمها أنا ما بنكر. يعني أنا بقعد بصفن اليوم محبة العالم لهذا الإنسان، كيف في شخص بيقدر يحصد هذا الكم من المحبة. يعني أنا اليوم بوفاة بابا بحب أقول شغلة، إنه اللي بشوفهم العالم بالشارع وبالطريق لليوم بيعزوني. كان في إجماع إنه حسينا كل بيت بالشام أو بسوريا أو حتى بالوطن العربي إنه حس حدا فقد حدا بيخصه. قديش معناتها زارع طيبة وزارع محبة حتى حصدها بهذا الكم من التعاطف مع هي الوفاة. فبرجع لسؤالك إنه شو كان، أنا تعلمت منه كتير، وبرجع بقلك بفكر إنه أنا في شيء إنه كيف فينه يكون بني آدم مثالي لهي الدرجة ومحب لهي الدرجة. بفكر إنه أنا بقدر أكون هيك. هي ورثة حملني إياها كتير صعبة، مو سهلة الحقيقة، لأنه فيها شيء من رب العالمين، من الله. فيها شيء هيك بيحطه بالإنسان، بيحط فيه طيبة، بيحط فيه حنية، بيحط فيه تسامح، بيحط فيه هيك مشاعر حلوة تجاه الغير وتجاه العالم وتجاه الناس. تعلمت منه لبابا الالتزام، تعلمت منه انه ما تحكي على حدا، لا تسيء لحدا، لو حدا اساء لك معلش سامح، غفور، ربك بياخذ لك حقك. هي الشغلات اللي تعلمتها من بابا حقيقة، اهم الشغلات هي حقيقة.